الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبق لي وشرت دائما في الموضوع نتاع التجمع العائلي لسنة 2022 وما يسمى بالجروب فاميليال. سبق لي 2020 عفوا. سبق لي وشرت وتكلمت في الموضوع الأول عن الدخل لي غوسورس، وفصلت فيه وشرحت فيه داكشي ما فيه الكفاية. ومن النقاط اللي ركزت عليهم وهو أنه الدخل ديالك يكون يتجاوز 1220 يورو، 1220 يورو. قلت كذلك من الأحسن تكون عندك الكونترا لامبوش و سي دي اي، من الأحسن يعني حتى يكون الدوسي نتاعك إن شاء الله مقبول. فوالا. وكذلك ركزت على تكون عندك 12 رفيج دو باي، 12 رفيج دو باي على الأقل يكون فيهم الصالير على الأقل يعني 1220 يورو. هو من الأحسن شحال ما كان الصالير طالع مزيان إلا ويكون يعني الدوسي نتاعك مقبول، يعني 1300 1400 1500 يورو. فوالا، يعني كتكون تدخلها في الشهر. اليوم ان شاء الله غادي نتكلم على اللوجمون اللي هو كذلك يعني مهم في في الطلب ديال ان شاء الله في تاع التجمع العائلي. اللوجمون الاخوان يعني قانونيا خص يكون يعني المتراج نتاع المنزل او لابارتومون يفوت يكون فيه على الأقل 22 متر مربع كاري. هو كيقول لك مثلا هذا صالح يعني تقدر يعني يكونوا فيه دو بيرسون حتى ل 3 بيرسون، ولكن من الأحسن يكون من الأحسن يعني تفاديا لأي مشاكل أو عراقيل مع الوفي، على الأقل يكون فيه 25 متر، يعني يعني يفوت 25 متر أو 30 متر، يعني كتكون مزيان. ما يكونش عندك تخوف أن الدوسي ديالك غادي يرفضوه، ولا يكون عندك إلا كانت 22 دائما يكون عندك تخوف. علاش؟ يعني ملي كيجي عندك هذاك لاجون دو كارتي، لاجون دو لا ميري، كيعبر معاك في بعض الاحيان كيقلع دوك لي زونغلمون ولا لي كومور اللي ما كيحسبهمش. فوالا، يعني من الاحسن كتكون عندك الدار شويه كبيره وموسعه. فوالا. كذلك من النقاط كذلك ولا من المسائل اللي كيركزوا عليها هي مسائل نتاع التهويه، لايغاسيون. ضروري الاخوان خص تكون عندك، الا ما عندكش اكيد 100% الدوسي نتاعك مرفوض. ضروري خص تكون عندك في لاكويزين وتكون عندك في الدوش. فوالا، هذه نقطة مهمة. كذلك نقطة أخرى، النظافة نتاع المنزل. النظافة نتاع المنزل يعني خاصة كيبازيو على لي طواليت وعلى الدوش. الدوش خص يكون نقي، الطواليت يكون نقي أكيد. صراحة يعني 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 من الملفات اللي رفضوها ومن خلال يعني التجربة ديالي في الأخر عليهم في هذا الشيء هذا، ومن خلال اللقاء ديالي مع الإخوان اللي يعني اللي دفعوا طلبات وكل شيء واللي رفضوا لهم، وهو أنه تلقاو عنده الطواليت مثلا موسخ ولا الدوش موسخ. كيشوفوا داك الأوساخ مثلا دوك لايغاسيون ماشي منقيين عليهم داك الوسخ نتاع الطياب ولا شي حاجة، أكيد غيرفض لك الدوسي ديالك. فوالا، شاف شي حاجة في لا شومبر، شاف المهم. يعني من الأحسن الإخوان الدار قبل ما يجي عندك هذاك السيد، لأنه كيعلمك لاجون دو لاميري قبل ما يجي عندك راه كيعلمك، كيصيفط لك برا، كيقول لك غنجي عندك في النهار الفلاني، النهار الفلاني، الساعه الفلانيه. من الاحسن يعني نهار قبل كنقاد المسائل ديالي، كنقاد الدار ديالي، كنقيها، كنظف داكشي كيكون بروب. فوالا. كذلك المسائل اللي كيطلبوها في اللوجمون كتكون عندك هذيك لا ديكتور فيمي. فوالا، ضروري تكون دايرها في الباب، ولا كان شي حريق ولا شي حاجه كتبقى تصوني هذيك. كما يعني ساكوت باجا، ساكوت واحد يعني 5 اورو 50 درهم مغربيه. دونك فوالا. كذلك المسائل اللي كياخذها بعين الاعتبار كذلك، واخا ما غايقولكش اكيد، على الاقل تكون عندك الدار شويه مفرشه، تكون عندك تلفازه، ثلاجه مثلا، كتكون عندك ميكروند مثلا، فور. على من غادي طيب مثلا انت غادي تجيب الزوجه ديالك وما عندها حتى شي حاجه، اكيد خص تكون عندك شي حاجه في الدار على الاقل. تكون داير مثلا تكون مثلا داير مثلا عندك واحد الفوتاي ولا جوج ولا سداري زوج حتى ثلاثه مثلا. كتكون لا شومبر فين غتنعس هاد المراه هادي، اكيد ما غاديش تنعسها في اللور اكيد. يعني على الاقل تكون عندك الدار مفرشه، على الاقل ماشي نقولوا كاع 100% مفرشه، على الاقل يكونوا فيها مسائل تكون عامره شويه. فوالا، على الاقل انه داك لاجون كارتي انه كيدي نظره عامه، على الدار. دونك فوالا. فوالا. كذلك من المسائل، كذلك من يجي عندك هذاك لاجون كارتي، عفوا لاجون تاع لا ميري، يا عمي
يخص توجد له هذيك 12 فيش دو باي اللي هضرت عليها في يعني في الحلقه الاولى نتاع لي غوسورس نتاع الدخل. خص توجد له لوريجينال وتوجد له الفوتوكوبي. فوالا 12 فيش دو باي رول لوريجينال بليس لو فوتوكوبي. كذلك تكون وجد له لي زامبو لوريجينال بليس الفوتوكوبي. تكون اكيد موجد له الكارت سيجور لوريجينال راه تكون عندك بليس الفوتوكوبي. والحاجه اللي مهمه لاسيغونس تاع الدار الاخوان ضروري ومهم. الا ما عندكش هذيك اكيد غاد الدوسي تاعك غيترفض. مش حال واحد ناسي ما دارش لاسيغونس تاع الدار. خص تكون عندك على الاقل بلي انك نتاع الدار راك ماسوريها على الحريق السرقه كذا كذا الى الاخر. يعني ضروري خص تكون عندك. كذلك يطلب منك الكونترا تاع العمل. الكونترا تاع العمل الاوريجينال بلس الفوتوكوبي. من المسائل كذلك اللي كيطلبها سميتو قلنا لاسيرونس كيركزوا عليها بزاف. والبايل البايل ديال الدار وجيستيفيكاتيف الدوميسيل. يعني تكون عندك شي بلي راك ساكن في الدار فريمون. تكون عندك ورقه نتاع التليفون ورقه نتاع الغاز ورقه نتاع الضو نامبورت. كذلك والكونترا نتاع البايل باش سنية البايل. فوالا علاش كيشوف كيدي داك خصك دير الفوتوكوبي دائما. راه الفوتوكوبي الاخوان مع الاوريجينال جميع الورق تكون موجد له الدوسي يكون داكشي مقاد يكون مريقل. فوالا ضروري كما قلت كيركز لك على البايل باش كيشوف الميتراج اصلا كيولي يتاكد بالميتراج اللي عندك في البايل ديالك. دونك فوالا هذه هي من المسائل اللي كيركزوا عليها. من يجي عندك هذاك لاجون د لاميري تكون موجد له هذه المسائل. يعني الورقات ديالك تكون موجده تكون نقيه نظيفه على الاقل تكون موسعه الاخوان. تكون تفوت كما قلت 22 متر كاري يعني قانونيا. والاخوان راني غادي نحط ان شاء الله واحد ان شاء الله الفيديو يعني غادي يكون بالفرنسيه في هذا القانون هذا. كي تدخل له غتشوف دوك المسائل. هادشي اللي راحنا نقولوا باش تاكد هادشي اللي راحنا كنقولوا. علاش حنا كنقولوا هادشي وكنشرحوا وكنفصلوا ان شاء الله باش تكون ان شاء الله باش يكون هذاك الدوسي ديالك مقبول تجيك ديك لافي فافورابل. يعني مش حال موحده الاخوان مش حال واحد رفضوا له الدوسي ديالو غير على مسائل بسيطه في الدار مثلا بسيطه يعني ما انتبه لهاش وكيرفضوا لك الدوسي ديالك. عاوتاني خصك تعاود الدوسي خصك تسنى ولاو كيتعطلوا في الرد. هما دايرين قانونيا 6 شهور باش يردوا عليك. كيفوت عندك هذاك لاجون د لاميري كيقول لك هو بداتو كيقول لك صبر 6 شهور غترد عليك لا بريفيكتير واش افي فافورابل ولا ديفافورابل. اما الطلب مقبول او مرفوض. يعني من الاحسن انا خصني كما كنقولوا نضرب حسابي الافونس مسبقا. يعني كما قلت تكون عندي في المتراج ضروري تكون عندي اكثر 22 متر كاري. انا غير كنولي نلخص لكم الاخوان. تكون الدار نظيفه. فوالا مسائل التهويه حتى هي خص تكون يكونوا هذوك لي غاس يكونوا منقين دوك الشبيكات هذوك باش كيتولاو خص يكونوا منقين نقيهم. المهم يعني بصفه عامه خص تكون عندك الدار نقيه نظيفه ومقاده. دونك فوالا هذا هو لهذا النهار تكلمت على اللوجمون. ان شاء الله الحلقه الجايه غادي نتكلم على على سميتو على البوليغامي. فوالا وغادي نتكلم كذلك على الوثائق اللي كيطلبوها. داكشي غادي نفصل فيه ان شاء الله بتفصيل. ويعني كنمشي ايطاب بار ايطاب. والاخوان بعض الاخوان طلبوا مني انني نجمع هاد هاد الموضوع نتاع التجمع العائلي يعني غير في واحد يعني غير في واحد الحلقه واحده مثلا نتاع يعني كنهضر على خص تكون عندك الكارت سيجور مثلا تكون فايت 18 شهر تكون مسائل على الدخل على اللوجمون وعلى بوليغامي. انا ارتأيت بغيت نفصل يعني موضوع نقطه بنقطه باش حتى تكون الافاده عام وكنتفاداو هذوك لي بياج نتاع لوفي باش انه يعني شنو هو الغرض ديالنا باش انه الدوسي ديالك ما يتطرفش ان شاء الله كيكون مقبول. ويعني ما يكون عندك حتى شي اشكال والانسان كيكون مطمئن ملي كيحط الملف ديالو. دونك فوالا كنتمناو الخير ان شاء الله الاخوان الجميع. يعني فوالا هذه معلومات كنتبادلوها بيناتنا. وفوالا ونتمناو الاخوان ان شاء الله يتابوناو يعني في لاشين حتى يوصل لهم اي جديد. لماذا علاش لانه ماكرو صراحه في هذا مؤخرا يعني الشيء اللي راح سمعت الشيء اللي كيقولوا راه حتى قانون جديد انه غادي ما تبقاش 1220 غادي يزيد يطلع على يعني غادي يقدر يطلع حال 1300 1400 1500 1600 1600 بحال بلجيكا ردوها 1560.
دونك فوالا حتى هو بغا يطلع. علاش كثر الطلبات بزاف عليهم بغاو انهم يطلعوا هذا، يعني بغاو يطلعوا من الدخل. يعني خص يكون عندك واحد الدخل مرتفع باش تجيب، باش الزوج يجيب الزوجة ديالو ولا الزوجة تجيب الزوج ديالها. ان شاء الله حنايا يعني انتظرونا ان شاء الله في الحلقة الجاية ان شاء الله، اللي غادي نتكلم عليها كما قلت على البوليغامي وعلى الوثائق اللي غيطلبوها، وغنشرح وغنركز على بعض المسائل اللي مهمة كذلك. الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.